يلا. برافو لوسي، صلت على الفرية، يعني ثبتت ولا حركة في طير، وهي ابو تيم عليها. برافو لوسي، خليك ورا الكلب، خليها هي تروح عليها. شوفوا كيف الطير بالارض بيبقى متخبي والكلب بيثبت ولا حركة عشان يطير لك الطير. يلا. شاطرة. يلا يلا هات هون لوسي، اتركها براحتها. بطلي. طبعا لوسي بترضاش تعطي الفر لحدا، تجيب لي اياه. حلو ابو تيم. حركة على الفرية، وينها؟ امسكها حمودي، امسكها. هس بتطير. استنى استنى نشوفها ورا الحجر متخبية. هيها طلعوا الطير كيف. اضرب. شاطرة لوسي، هون بيدي. يلا. والله يا عبد شفتها لما مشت. شطورة لوسي، يا سلام عليكي. لعيونك ابو تيم. انت طخ وهي لوسي تجيب لك. بطلة بطلة ما شاء الله. برافو لوسي. استنى نشوف يمكن مسكناه. وينها؟ استنى نشوفها وين متخبي. وين يا عبد؟ دور. هيا عبد، عبد يلا امسكها امسكها. هي ورا الحجر بدها تطير. تعال لوسي لوسي. هي هي بدها تطيرها لوسي. يا الله خفت عليك يا زلمه، والله خفت عليك ما عرفت اطخ. يلعن يابا يا عبد. ولك شو فيه؟ طالع فوق الفر واحنا نمشي تحت. فهمت؟ حلوة هاي الثانية قتلتها، الأولى راحت. هيا علمها غاد. خليها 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 هسه بتيجي. طلع صلت عليها. هاتون شاطرة. يلا هون هاتون، هون هون بيدي بيدي هون. يلا هون شاطرة. بطلة بطلة.